السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده انا هعمل معاكم سمك مقلي. السمك ده انا كنت مفرزاه معاكم قبل كده، كنت منضفاه ومتبلاه زي ما انا قلت لكم كده، وبسيبه في التتبيله زي ما انتم شايفينه كده. النهارده انا هعمله معاكم، وهعمل معاكم رز صياديه. هنا برضو بحمر البصله. هنا خرطت بصله كده وحطيت الزيت وحطيتها على البوتاجاز تحمر. هحمرها وهنا حاطه الزيت برضو في الطاسه هنا اهوت. حاطه هنا الزيت اهوت عشان اقلي بقى السمك. انا طلعته يا دوبك بس حاجه بسيطه كده يفك. وهوريه لكم بقى وانا بعمله. ده انا كنت مفرزاه، وهسيب لكم اللينك بتاع الفيديو في صندوق الوصف. وهنا هحطه بقى في الزيت بعد ما الزيت يسخن. انا سبته يا دوبك بس طلعته من الفريزر ان هو فك شويه. وبعد كده هحطه، طبعا هو اصفر كده لان انا كنت حاطه على الدقيق بتاعه شويه كركم. وهنا بقى هحمر البصله وهرجع لكم تاني. هنا اهيت هحمرها بقى وارجع لكم تاني ثواني. هنا بقى يا حبايبي الزيت سخن اهوت. انا هنزل بقى بالسمك كده قدامكم اهو. اهو زي ما انتم شايفين كده، انا حطيت السمك اهوت بطريقه سهله جدا. ما بياخدش اي وقت معايا. ده بقى انا جيت طلعته بس من التلاجة وسبته يفك، وزي ما انتم شايفين كده اهوت انا حطيته. ما شاء الله بيطلع مقرمش وجميل. هحمره بقى وانا بقلبه تاني على الوش التاني. بسيبه بقى لغايه ما يحمر كده عشان ما يتهرش مني. هيحمر وهقلبه تاني. هرجع لكم تاني بعد ما. بصوا يا حبايبي، هنا البصله بتاعه الرز احمرت اهيت. انا هنا بعمل نقطه مهمه جدا. إيه اهيت هجيب كده بقى، بحط هنا شويه ميه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بحط بس بالراحه، خلي بالكم اهي. مش كتير يعني، بحط كده تاخد لها غلوه. وبحط معاها عشان الحموضه بتاعه الرز، عشان ما البصل عشان ما تعملش حموضه. بحط لها معلقه سكر. فانا هحط لها دلوقتي معلقه سكر كده هنا. وهسيبها بقى تغلي، واول ما تغلي هنزل بالرز. هرجع لكم تاني بقى نحط الرز ثواني. بصوا يا حبايبي كده هي الميه غليت، فانا هنزل بقى دلوقتي بالرز اهو قدامكم. انا بحط الميه كده ليه او بخليها تغلي ليه؟ بتدي لون للرز، بتساعد الرز ان هو يغلي على طول ويستوي على طول. انا هنا كنت غاسله رز ونقعاه، فانا كده هنزله اهوت. كده انا نزلته اهو كله. هزوده بقى شويه ميه كمان، وكده يعوز شويه ميه كمان. كده بقى اما الميه بتغلي مع الرز بتدي لون للرز اكتر. انا بعرف عقد الميه كده بصراحه، لازم احط المعلقه كده. بعرف عقد الميه بقى كده، سواء زياده او قليل كده. ما شاء الله اهوت يعني يعوز حاجه بسيطه جدا اهو. مش عاوز اكتر من كده اهو. كده مظبوط اهو. هحط له بقى الملح بتاعه، وهطفي عليه واسيبه يتشرب بقى، وارجع لكم تاني وانا اهو. كده الملح بتاعه اهو عشان ميبقاش حادق. هغطي عليه بقى كده واسيبه يغلي بقى ايه مع نفسه كده لغايه ما يشرب الرز. وارجع لكم تاني بقى حالا وانا بعمل السمك سوا. بصوا يا حبايبي كده السمك اهو ما شاء الله احمر كده من هنا اهو. هقلبه بقى، هقلبه على الناحيه التانية اهو. ما بياخدش معايا اي حاجه ما شاء الله، بسيطه سهل جدا. وما بتكوني مخزناه متنضف ومتبل بيبقى سهل بتطلعيه دوبك يفك على طول على القليه على طول. للناس الموظفه، الواحده الموظفه او الناس اللي هي المبتدئه برضو يعني. سهل وبسيط اهو. كده بقى هيتحمر من الوش التاني واطلعه ثواني. بصي يا حبيبتي كده الرز اهوت شرب ميته كلها هي اهي. انا على فكره ما بحبوش يعني، هو مش باين قوي، هو باين ان هو فاتح بس. انا ما بحبوش غامق قوي عشان ما يعملش حمو. فانا هسيبه كده دلوقتي. ههد على النار بقى واسيبه يتشرب كده، واما اجي اغرفه هوريه لكم تاني. بصوا يا حبايبي بقى كده انا هطلعه اهوت السمك بقى زي ما انتم شايفين كده. معلش يا كاميرا بعيد شويه عشان اطلعه كده. بس انا حاطه هنا مناديل بقى مطبخ بطلع عليها عشان الزيت اهي. وهسيبها بقى تصفي كده، واحط بقى الدور التاني اهو برضو قدامكم. بسم الله. اهم حاجه بالراحه وانتوا بتحطي، لان هو بيبقى فيه زي نظام ميه بسيطه كده. فانا بحط اهو. بسم الله الرحمن الرحيم.
اهوت. انا هسيبه بقى دول كبار كده، مش هحط معاهم حاجه تانية، فهرجع لكم تاني بعد ما اخلص. بصوا كده يا حبايبي، انا رجعت لكم تاني اهوت بقى بعد ما خلصت كده الرز اهو ما شاء الله زي ما انتم شايفينه كده استوى وغرفته. وهنا السمك اهوت بطريقه بسيطه، وده كان غدانا النهارده بقى كده الرز والسمك. وعملت طبق سلطه خضراء، وهنا مخلل كرنب ولفت. هعمل لكم مخلل اللفت برضو ان شاء الله. إيه، ويا رب يعجبكم وتشوفوا الفيديو بتاع تفريز السمك، هيبقى سهل وبسيط جدا، هينفعكم جدا. إيه، مش هياخد منكم اي وقت. يا رب يعجبكم. إيه، وما تنسوش تجربوه بقى وتقولوا لي في التعليقات، ولو عجبكم ما تنسونيش في لايك وتشتركوا في القناه. إيه، لو اول مره تشوفوا القناه، تشوفوا الفيديوهات بتاعتي اول مره تشوفوا القناه بتاعتي، تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. إيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.